السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت لكم بوصفه ديال ان كيك امريكان اللي هو البراونيز. غادي نحتاجوا لهاد الوصفه هادي غادي نحتاجوا الشوكولات. النسبه تاع الشوكولات اللي اختاريت لكم اقل نسبه المتوفره في السوق في الكاكاو اللي هي 55%، 55% اللي يقدر كل شيء يشريها، اللي هي تتكون الحراره فيها ناقصه. نسبه الشوكولات اللي غادي نحتاجوا لها هي 350 غرام ديال الشوكولا نوار، غادي نحتاجوا 250 غرام ديال الزبده، غادي نحتاجوا 6 ديال البيضات، غادي نحتاجوا 175 غرام ديال السنيده، غادي نحتاجوا 175 غرام ديال الدقيق، غادي نحتاجوا لواحد الساشيه ديال الخماره لوفير شيميك، خماره حمراء اولا اللي كان، المهم خماره حمراء. وفي الاخير غادي نحتاجوا 150 غرام ديال الكركاع، لان لاباز ديال البراوني كتكون بالكركاع، باش ما زدتوا الكركاع باش ما تيكون المذاق ديالو متوفر مزيان في الكيك. دابا اول خطوه ان شاء الله باش غادي نبداو هذا الكيك ديالنا، غادي ندوب الزبده ديالي. هاد الحراره من بعد ما تذوب الزبده، هاد الحراره تاعها هي اللي غادي تذوب ليا الشوكولات. دابا غادي نمشي ندوب الزبده ديالي، ومن بعد ما تسخن مزيان غادي ندير عليها الشوكولات. بعد ما دوبت الزبده ديالي غادي نزيد عليها الشوكولا نوار 350 غرام ديال الشوكولا نوار، وغادي نبقى كنحرك هكا غادي نبقى هكا غادي كنحرك حتى كان يذوب ليا الشوكولات. دابا من بعد ما داب ليا الشوكولات ديالي في لا طومبيراتور او في الحراره ديال الزبده كما تتشوفوا، ما احتاجيتش انني نديرها في العافيه، هي في ديك الحراره تاع الزبده. هو دابا هذا غادي نكارديه على جنب باش نوجد المقادير الاخرين. غادي ناخذ دابا هذا البول وغادي نهرس فيه البيض، نهرس فيه بيضه وما نسبقوش سنيده. غادي نديرو دابا البيض مع سنيده ونسبق البيض هو الاول باش نتفاداو باش ما طيحش ليا شي قشره في سنيده، دونك غادي نسبق البيض هو الاول. وهكا غادي نكمل حتى نكمل البيض ديالي. دابا من بعد ما هرست البيض ديالي كاملو 6 ديال البيضات، غادي نزيد عليه 175 غرام ديال سنيده وغادي نضربهم مزيان حتى ينسجم الخليط كامل. دابا من بعد ما خلطت سنيده مع 6 ديال البيضات، القياس ديالها هو هذا ديال الخلط. دابا غادي نزيد ليفير شيميك اولا الخماره، غادي نزيدها على الدقيق اللي قلنا ساشيه وحده، غادي نخلطها مزيان مع الدقيق باش هاد الخميره توزع ليا في جميع الكيك. نخلطها هكا. انا كي تشوفوا راه كنخدم غير بماتيريال عادي، اللي عنده لا ماشين اولا العجانه ممكن يخدم بها، انا كنخدم غير بطريقه عاديه باش كلشي يقدر يمونطي هاد الكيك هذا. دابا غادي نضيف هاد الدقيق على البيض وعلى سنيده، غنخوي كلشي ومن بعد غادي نخلط الخليط كامل. دابا غادي نستعمل الطراب اليدوي او الفوي باش نكمل الخليط تاعي مزيان، نخلطو مزيان حتى ينسجم. دابا من بعد ما خلطت الخليط ديالي ديال الدقيق مع ليفيغ اللي هي الخماره اولا سنيده والبيض، الخليط تيكون بحال هكا. دابا غادي نزيد عليه الشوكولات اللي دوبت مع الزبده، كنزيد بشويه بشويه وهكا غادي نستمر حتى نكمل الخليط ديالي كامل. دابا الكيك ديالنا هو تجمع مزيان، حركناه مزيان حتى تجمع. انا باش لمعلوماتكم انا تعمدت انني نوخر الشوكولاط والزبده
عاد نضيفو على الخليط. علاش؟ باش ما يوقفش لينا داك لاباط، ما تجيكمش الخدمه قاصحه وتجيكم قاصحه اكثر من هكا. الناس لي بروفيسيونيل كيسبقوا الشوكولات وكيوخروا الدقيق. انا باش تجيكم الخدمه ساهله نتوما وخرت لكم الشوكولات، حيت نتوما الا سبقتوا الشوكولات وما عارفينش تخدموه غادي تجيكم لاباط ديالنا تجينا هكا ثقيله بزاف. دابا غادي نضيف عليها الكركاع ديالنا، غنضيف كلشي دقه وحده ونحرك مزيان، وديك الساعه غادي نديرها في المول. دابا نتوما المول اللي متوفر لكم ممكن تمونطيو. من بعد ما ضفت الكركاع دابا هو الخليط ديالي هو وجد كما تشوفوا، هو خليط متجانس. دابا نتوما اللي عنده القالب ديال اللي عندكم متوفر لكم غادي تخدموا به. انا ديجا وجدت هذا اللي عندي غادي نخدم به على حساب 20 ديال الناس. غادي نخوي الخليط ديالي كامل هنايا، وديك الساعه غادي نسرحو في القالب اللي غادي نخدم به. من بعد ما خويت الخليط ديالي في القالب اللي غادي نطيب الكيك، دابا غادي نبدا نسرح الخليط ديالي هكا شويه. نتوما بطبيعه الحال الا عندكم معلقه ممكن تخدموا بها سباتول ماشي مشكل. دابا غادي نبقى غادي معاك شويه حتى كان يتسرح ليا في القالب بالتوازن. دابا من بعد ما سرحت الخليط ديالي في القالب اللي غادي نخدم فيه، دابا غادي ندخلها للفران بدرجه الحراره 160 حتى 180، والوقت اللي غادي ندوزو في الفران هو ما بين 20 حتى 25 دقيقه. بالنسبه للناس اللي عندهم فران عادي ممكن يقلبوا ديك الساعات مره يقلبوا لاباط ديالهم او الكيك ديالهم يقلبوه البراونيز ديالنا هو وجد دوز 20 دقيقه في درجه حراره 160. كما قلت لكم قبل، اللي ما عارفش القياس ديال الطياب ديال الفران ديالو ممكن ملي تبان ليه لاباط هكا نشفات او الكيك نشف ممكن يدوز الموس عادي هكا، خليه واحد شويه يبي يخرج الموس بيبان ليه ناشف ما لصق والو، يعني الكيك وجد. دابا حاليا غادي نديمولي الكيك ديالي، غادي نديمولي الكيك ضيا باش يبرد ليا الكيك ديالي. نتوما كذلك الا دوزتو الكيك ديالكم او طيبتوها في شي مول ديال الدجاج ممكن تخليوه فيه حتى يبرد. انا غير باش نوريكم النتيجه. دابا من بعد ما ديموليت الكيك ديالي هانتوما كتشوفوا ليبيسور ديالو اولا الغلظ ديال الكيك. هذا الغلظ هذا اللي عطانا هكا غير ديك الكميه تاع ليفيغ شيميك او الخميره اللي درنا اللي هي ساشيه وحده تيكون ناشف من التحت ما محروقش. دابا غادي نحولو في بلاكه اخرى باش يبرد ليا دغيا. دابا انا ديجا وجدت هاد البلاكه هادي باش نبردو. نتوما كيما قلت لكم الا غتمشيو بشويه دابا هو باش يبرد ليا هكا. نتوما كيما قلت لكم الا فات حتى طيبتوه في شي مول اولا شي قالب ديال الزاج خليوه فيه حتى يبرد. دابا غادي ندخل الكيك ديالي للثلاجه. دابا من بعد ما دخلت الكيك ديالي يبرد في الوقت اللي غادي يبرد ليا غادي نوجد دابا الكلاصاج ديالي. انا اختاريت كلاصاج غورمون، نتوما عندكم حريه الاختيار ديال الكلاصاج اللي بغيتو ديرو. غادي نحتاج لكلاصاج غورمون 400 غرام ديال الشوكولا نوار ها هو، وعندي 80 غرام ديال ويل دو تابل زيت ليسيور، وعندي هنايا 100 غرام ديال اللوز مهرمش. علاش كنديروا الزيت مع الشوكولات؟ على حساب حيت الشوكولات الا ذوبناه وعاود رجع برد تيرجع للطبيعه الاصل ديالو، كيقساح لينا وكيصعب لينا التقطاع ديال الكيك ديالنا. داكشي علاش كنديروا الزيت مع الشوكولات ملي كندوبوه باش يرطب لينا التقطاع ديالو. الشوكولات ديالي دابا الشوكولات ديالها هو وجد كما كتشوفوا الشوكولات ما محروقش. انا هاد الشوكولات هذا دوبته في الميكرووند، وكندير الناس اللي عندهم الميكرووند في الدار وبغا يذوبوه في الميكرووند كيديروا 30 ثانيه ب 30 ثانيه، وما بين كل 30 كنبقى نحرك مزيان باش ما يتحركش الشوكولات. والناس اللي ما عندهاش الميكرووند ممكن انها دير البان ماري. البان ماري معروف، دير كاسرونه فيها الماء وكاسرونه من الفوق وتيرو مره كتبقى كتحرك حتى كان يعطيك هذا الخليط هذا وما يتحرقلكش الشوكولات. دابا غادي نضيف على الخليط ديالي الزيت، قلنا 80 غرام ديال الزيت غادي نضيفها كل الخليط وغادي نحرك مزيان حتى ينسجم الخليط مزيان. عاد نزيد عليه اللوز. دابا الخليط ديالي هو وجد، ها الخليط ملي كنزيدو عليه الزيت يولي هكا مطلوق مزيان وكنخلطوه مزيان باش الزيت يدخل في جميع المكونات ديال الشوكولات وما يقساحش. دابا من بعد ما خلطت الخليط ديالي مزيان غادي نزيد عليه اللوز مهرمش. طبيعة الحال اللي موجود عنده شي لوز
ما عندوش لوز مدرمش اولا ماشي اللي عنده لامون ديفيلي ممكن يستعمل الامون ديفيلي. غنزيد الكميه كامله وغادي نخلط مزيان. دابا كما كتشوفوا الخليط هو ما خفيفش بزاف وما ثقيلش بزاف، تيكون خليط متجانس. دابا هذا هو اللي غادي ديك الساعات ندير به الكلاص ديال الكيك ديالي. دابا الكلاصاج غورمون هو هذا كما تشوفوا، كما قلت لكم راه تيكون ما عاقدش بزاف وما خفيفش بزاف وكيكون هشيش. وداك اللوز اللي كندير فيه حتى هو كيعطي ديك النسبه تاع كروسيونس القرمشه كتكون اللي كنقولوا. وكنتمنى يعجبكم الكيك في اخر الفيديو ان شاء الله. دابا الكيك ديالنا هو برد كما كتشوفوا، دابا راه برد لينا الكيك. دابا من بعد ما تيبرد الكيك كنقلبوه فشي بلاكه اخرى. دابا انا طيبتها في بلاكه، غادي نجيب بلاكه اخرى غادي نقلبها فيها. نتوما الا طيبتوها في شي قالب ديال الحلوى ولا شي حاجه غتجيبوا شي طبسيل وغادي تقلبوها فيها باش تحيدوا هاد البابي كويسون اللي تيكون لتحت، حيت تيكون حنا دخلنا للثلاجه كيرطب وكيلصق لينا في لاباط كيدخلنا في الكيك. دونك غادي نجيب انا بابي كويسون بحال هكا ونجيب بلاكه اللي في نفس القياس ديالها ونقلبها. دابا من بعد ما حيدت لها بابي كويسون كتكون على هذا الشكل هذا وقلبتها. دابا الوجه الثاني ديالها هو هذا. دابا نتوما كذلك كتقلبوها. دابا من بعد ما حيدت البابي كويسون اللي كان على التحت، دابا غادي نعاود نرجع على الوجه الاخر اللي كان فيها. كاين الناس اللي غادي يفضلوا انهم يديروا لا فينيسيون على هذا الوجه هذا حيت تيبان لهم بسيط ومسرح غادي يبان، ولكن العيب فين غادي يكون في هاد الجوانب هادو ما غادي يبانوا لهم بحال هكا، غادي يبان بحال شكل العيب ديال الكيك. دونك انا غادي نردها للوجه الاول وغادي ندير حل اخر دوك الطلعات اللي تيكونوا في الكيك. دابا غادي نقلبها كي درت في الاول. دابا الكيك هو قلبناه. دابا غادي نقوم بازاله الجوانب. دابا هاد الجوانب هادو غادي نبدا نقص واحد الميلام والتذكير فقط انه باش ما كان الكيك بارد باش ما كيسهل علينا الطياج ديالو او التقطاع ديالو ديال لي مورسو. دابا غادي نبدا نحيد واحد الميلام من هاد الجوانب هادو، واحد مليمتر خفيف، ونبقى غادي معاه هكا حتى نسالي الجوانب كاملين. دابا ها هو ساليت الكيك ديالي كما كتشوفوا. دابا غادي نحيد هاد لي شويت هادو كاملين اللي بقاو ليا هنايا اللي حيدت. دابا من بعد ما حيدت الجوانب ديالي كاملين، دابا غادي نبدا نطيي الكيك ديالي. انا اختاريت ندير ريكتونغولار اللي هي مستطيلات، غنقطع على مستطيلات على في القياس 12 سنتيم على 3 سنتيم. دابا غادي نبدا نطيي الكيك. انا ديجا عابر الكيك ديالي. دابا نتوما كذلك الا بغيتوا تعبروا الكيك قطعوا بالمسطره او طيوا بالمسطره باش يجيكم طياج ساهل. دابا من بعد ما قطعت المورسو اللي بغيت، انا ديجا خدمت على هذا المورسو هذا بسرعه باقي هو سخون، دونك تتكون الخدمه شويه صعيبه عليه. نتوما من الاحسن انكم تخليو الكيك حتى يبرد على خاطرو باش تكون التقطيع ديالو الطياج ما يبقاش يتفرت لكم، يكون الطياج ساهل. انا اللي قلت لكم اختاريت هذا القنت هذا نفيني عليه هذه لافاس هذه اللي هي فيها هذا طلعات وهذا الهضبات هكا كي تيقولوا مثلا. انا غادي نفينيهم هكا ونبدا نحيدهم بشويه بشويه، نبقى غادي معاه حتى نفيني الكيك ديالي كامل. دابا المورسو ديالي هو وجد كي تشوفوا انني حيدت ليه هذوك الطبقه اللي كتكون من الفوق باش يكون الوجه متساوي كي تشوفوها بحال الجوانب بحال الفوق كلشي متساوي. دابا غادي نبدا نطيي الكيك ديالي على مستطيلات. انا ديجا تنكون عابر القياس ديالي، نتوما كذلك غادي تعبروا القياس اللي بغيتو ديروا. عبرت 3 على 3 سنتيم على 12 سنتيم. نتوما كذلك غادي تقوموا نفس القضيه تعبروا القياس اللي بغيتو. غادي عبر دقه واحده وتجر وهكا غادي نكمل حتى نكمل المورسو. غادي ندوزو للكلاصاج ديال الكيك ديالنا. غادي ناخدو، انا خليت واحد 2 مورسو باش نخدم عليهم لانه باقي سخونه الكيك. رديت لابارات الاخرى ديال الكيك رديتها تبرد مزيان باش ما كان الكيك
بارد او لا كونجلي كيسهل علينا الخدمه ديال الكلاصاج ديالها. ممكن تاخذ غير المورسو بحال هكا، هذا المورسو اللي قطعنا، وتخشي فيه واحد جوج ديال لي كوردون او لا جوج ديال لي بيك، ودوزو من الكلاصاج اللي ديجا عندنا موجود، دوزو من الكلاصاج وتعاود تخليه. وديما دير واحد بابي اليمونتير في شي اسيات باش داك الكلاص اللي باغي يطيح لينا، داك الشوكولات اللي باغي يطيح، نعاودو عاوتاني نريكوبيروه ونخدمو به حاجه اخرى. دابا غادي نقوم بالكلاصاج ديالي. دابا كي قلنا غادي نبدا نكلاصي الكيك ديالي، وغادي معاه بشويه بشويه. كي قلنا داك الكلاصاج اللي كيطيح ليا كنريكوبيري من بعد. دابا غادي نبقى كنسرح بشويه بشويه الكلاصاج ديالي، ما نوركش باش يلصق الكلاصاج على الجوانب كاملين. كذلك غادي نقوم بنفس الطريقه المورسو الاخر اللي خليت. غادي نبدا نخوي شويه بشويه ونسرح باش يتسرح لينا الكلاصاج على المورسو ديال الكيك كاملو. وهكا غادي نستمر حتى نفيني الكيك ديالي اولا المورسو ديال الكيك ديالي كامل. دابا الكيك ديالي ها هو وجد مورسو. لا فينيسيون الاخيره هي هادي كي تشوفوا، يكون بريون، هذيك لا بريونس الزيت هي اللي كتعطي لا بريونس. دابا المورسو ديالي غادي ندخلو للكونجيلاتور. نتوما الا كان ديجا بردتوه في الكونجيلاتور غادي تكارديوه في الثلاجه حتى تبغيوه. دابا انا غادي ندخلو للكونجيلاتور باش يتجمع مزيان. هذا الخليط هذا اللي تخوى ليا في هاد لاسيات ما غاديش نلوحوه، هذا غادي نجمعوه تاني وغادي نريكوبيريوه حتى نبغيو نكلاصيو به تاني، ونزيدوه على الكلاص ونريزيرفيوه عندنا في الثلاجه وقت ما بغيناه. هانتوما كتشوفوا نوريكم الطريقه كيفاش نريكوبيريو ولا نرجعوا هذا الخليط هذا ديال الكلاصاج ديالنا. كما تشوفوا انا درت ديجا بابي فيلم او بابي اليمونتير، غادي نجمع الجوانب كاملين باش حتى حاجه ما تطيحش لينا، وفي الاخير نعاودو نريزيرفيو في الثلاجه. كنحتاجوه ثاني لشي وصفه اخرى كلاصاج ديال شي كيك. دابا غادي نضيفو على هذا الخليط الاول بحال هكا صافي، ونريزيرفيو ديك الساعه في الثلاجه حتى نحتاجوه. دابا الكيك ديالي هو وجد، درتوه في الكونجيلاتور حتى برد مزيان وشد مزيان الكلاصاج اللي درت ليه ديال اللوز والشوكولا شد مزيان. دابا غادي ندوزو للديكوراسيون. انا اختاريت نديكوريه بالفخوي ساك لانه ديجا هو فيه لاباز ديالو فخوي ساك. ديجا درت فيه في البراوني درت فيه الكركاع، وفي الكلاصاج درنا فيه اللوز. دابا غادي نديكوري، انا اختاريت غادي نديكوريه بالفخوي ساك اللي هما الكركاع واللوز. هاد اللوز غادي نقسموه على جوج. وعطاني ثالث حاجه اختاريت هو ندير الغيزان او الزبيب، ودوزتهم البودغ كويفر في اللون ديال النحاس. درت ليه دي باطوني، عندي هنا دي باطوني ديال الشوكولا، وعندي هنايا وريدات ديال باستياج بيضين باش يهرسوا ليا لا كولور. نتوما بطبيعه الحال عندكم حريه الاختيار باش تختاروا الفخوي ساك اللي بغيتو، ممكن ديروا لاكاجو، ممكن ديروا البيستاش اللي متوفر لكم، ماشي مشكل. دابا باش نحتاجوا نلصقوا هاد الديكوراسيون ديالنا على الكيك غادي نحتاجوا الكاناش اللي هو سامبل ساهل، ممكن الجميع يديروه ماشي مشكل. غادي تاخذ 100 غرام ديال لا كريم مع 100 غرام ديال الشوكولا. في الاول كتسخن 100 غرام ديال لا كريم، كتزيد على 100 غرام ديال الشوكولات، كتحرك مزيان وكتخليه حتى ينسجم وكيذوب الشوكولات وسط لا كريم، وكتخليه تيتروبوزا وكتحصل على هذا الخليط هذا. ما كيبرد لكم الخليط كامل كديروه في بوش وكديروا واحد لادوي او لا الراس ديال البوش كديروا سامبل باش يساعدكم في الديكوراسيون ويساعدكم في الخدمه، وديروا لي بيك يكونوا هما سامبل عاديين. دابا غادي نبدا نديكوري الكيك ديالي. غادي نستعمل اولا الكاناش، غندير دي بتيت بوين دي بتيت بيك باش نوقف لي فخوي ديالي. مثلا غادي تجي دير هكا نزيدو واحد اخر هنايا. هكا غادي نستمر حتى نكمل. دابا غادي نبدا نحط القطع الكركاع ديالي. هانتا الكركاع درتو على جوج
قسمتهم على جوج. دابا غادي نبدا نحط دي مورسو يكونوا واقفين باش يعطيونا شكل مزيان ويعطيونا لا فورم واقفه الكيك ديالنا. من بعد غادي نكملو ديكوراسيون. دابا غادي نزيد لي باطوني ديال الشوكولا اللي عندي هنايا متوفرين. نتوما كيف قلت في السباق في الفيديو قلت لكم اللي متوفر عليه شي ديكوراسيون يستعملها. دابا غادي نحط هاد لي باطوني ديال الشوكولا على النوا او الكركاع. نتوما عندكم حريه الاختيار ديكوراسيون. دابا غادي ندوز ندير اللوز. ديما كيف قلت لكم في الاول الديكوراسيون تكون واقفه باش تعطيكم لا هوتور وتعطيكم شكل زوين للكيك ديالكم. دابا غادي نضيفو الغيزان اللي هو دوزتهم البودغ كويفر. اللي ما عرفش البودغ كويفر هي واحد لا بودغ اليمونتير ديال ديكوراسيون. الشكل ديال النحاس اللي اختاريت هي فيها بزاف ديال اللوينات. غادي نضيفو الباسياج وريدات ديال الباسياج. الشكل النهائي ديالنا هو هذا ديال الكيك براونيز اللي قلتينا. من بعد ما فينينا ديكوراسيون ديال الكيك من الفوق بالفريساك حطيناه في الصحن ديال التقديم. نتوما كذلك عندكم حريه الاختيار ديال الديكوراسيون، حريه الاختيار ديال التقديم. ممكن تقدموا مرسومات. كنتمنى يعجبكم الكيك ديالنا ونشوفوا فيديو مقبل ان شاء الله وبالصحه والراحه. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.